السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 37 من Visual Basic Application. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نستكمل سويا تصميم باقي الشاشات، فهيا بنا. طيب نيجي على شاشة الأدمن. دي شاشة الأدمن. ايه الاختلاف اللي هنا على اللي هنا؟ في هنا لعبة صغيرة اتعملت في الجزء ده. نشوف شاشة الأدمن. هنلاحظ هنا في الأدمن في حاجة. أنا هنا عملت حركة. لما بنشغل شاشة الأدمن دي هتلاقي إن الجزء ده فاضي. ابلكيشن يوزر بيشتغل، بيجيب لك اليوزرز هنا. عندي حاجتين، عندي الايميل بودي تكست بيفتح لي حاجه تحت هنا. هتلاحظ ان ده تكست، ده نص. لاحظوا في حاجه اتفتحت كده. في هنا البودي تكست للايميل، انت تكتبه هنا وتسيبه، يبقى ده تكست، استخدمت تكست بس. وعندي حاجه ثانيه، ان انا لما اشتغل على الورك فلو، لما اضغط على الورك فلو الاقي حاجه ثانيه ظهرت. هلا ازاي الكلام ده حصل؟ ده نفس الفكره اللي عملناها في التصميم السابق، ان انا اخترت حاجه اسمها المالتي بيجز. برضه اخترت المالتي بيجز وعملت المالتي بيجز كده، وعندي تو تابس. التاب الاولانيه كان فيها التصميم الخاص بالايميل بوكسز والزرار اللي انا كنت حاطه هنا عشان سيف. وفي البيج الثانيه انا استخدمت الكومبو بوكسز ديت والليست بوكس والازرار، مجموعه الازرار ديت والليبل ده والفريم. يعني عملت الفريم وحطيت فيه الحاجات دي. يبقى هنا استخدمت حاجات تانية خالص. حطيت فريم، حطيت كومبو بوكس، كومبو بوكس، كومبو بوكس. بس ازاي لما جينا نشغل الشاشه هنا، تلاحظ هنا الشاشه انا بضغط على التابز عشان اقدر انقل ما بينهم. انا اخفيت التابز دي، اخفتها. فازاي ده تم؟ ازاي ده تم؟ اللي حصل ان انا وقفت على المالتي بيجز. وعندك في المالتي بيجز هنا في الستايل في 3 ستايل. في تابس، وفي بوتومز، زراير كانها زراير، وفي اقف عليها تاني، وفي نون اخفاها. واذا عملت نون او اخفتها انت ما عادش تعرف تتنقل للناحيه الثانيه، ما تعرفش تتنقل لاي بيج. خلاص، هي البيج اللي انت فاتح عليها دلوقتي هي اللي تظهر قدامك. وبالتالي انا عملت كده، انا اخفتها هنا، اظهرت بيج معينه، واستخدمت الكود البرمجي في الليبلز دي، بان لما اضغط على اي ليبل منها الكود هو اللي يتحكم في البيج اللي هي اللي تظهر. فبالطريقه ديت انا استطعت ان انا اخلي نفس الشيء موجود امامنا ويظهر فيه شكلين في نفس في اوقات مختلفه على حسب الحاجه او على حسب الكيس. فلو جينا ايميل ديزاين كونفنشن يدي لك هنا، نرجع تاني للادمن. هنا الورك فلو، او جبت الورك فلو وقلت له وبدات اقول له نيو اديت مثلا، يظهر لي الشاشه الثانيه. وبكده انا قدرت اتحكم فيه عن طريق الكود. اذا ديت اللعبه المختلفه، بس ان هنا عندي هنا ده مالتي بيج. في البيج الاولانيه انا وضعت الادوات دي، والبيج الثانيه وضعت الادوات الثانيه. لكن اللي حدث ان انا اخفيت التابس. اتمنى كده ان الامر يبقى واضح، ما يبقاش فيه اي مشكله. كل الباقي ان حضرتك هتنزل الفايل دي، هتضع الفايل جنبك وتبدا تنسق. دي كلها ليبلز، وهنا هتلاحظ الليبل هنا يعني في اختلاف شويه نتيجه الستايل. اهو انا عملت له سايد سبيشال افكت، عشان كده ظاهر بالمنظر دوت، وما عملناهوش ترانسبيرنت مش شفاف، عشان كده هو مدي اللون الرصاصي. طبعا ممكن اديله لون ثاني، يعني ممكن اديله اي لون نتذكر مثلا زي ما تحب يعني. وديت ايمج، اخذنا زي الايمج، ودي كومبو بوكسز، وديت ليست بوكس. اذا كل الفكره انك انت هتضع كل عنصر في مكانه فقط، وتضبط الاطار الحجم بتاعه والمسميات الخاصه به، سواء كانت النيم او سواء الكابشن او اللي بتظهر امامك. كده تقريبا اديتك خلفيه ازاي بنصمم الشاشات دي كلها
وكل التولز اللي احنا استخدمناها. وبكده احنا اتعلمنا الزراير ازاي احنا نضعها وازاي نغير بياناتها في تصميمها، الكومبو بوكس، التكست بوكس، الليبلز، الليست بوكس، الحاجه الجديده اللي احنا عندنا اللي هي المالتي بيجز، وتي دي بيكر. بكده ان شاء الله يبقى احنا اعتقد الامر بقى سهل. المطلوب من حضراتكم ان كنتوا خلال الاسبوع ده تبدا تنشئ ال7 شاشات وتصمم كل شاشه بالكيفيه اللي هي موجوده امامك. دي طبعا هنمسحها في الاخر، نعمل لها ديليت. يبقى كده الشاشات عندك هتبقى كلها جاهزه باذن الله، ويتبقى ان احنا نشتغل بقى في الكود البرمجي. طيب ننتقل بقى دلوقتي لجزئيه اذا كان انت بفرض انك انت اشتغلت وفتحت عاوز تعمل حاجه زي كده زي الانفويس وتضع اللي هي التول بتاعه الكالندر ومش لاقيها موجوده في النموذج هنا في التول بوكس، نعمل ايه؟ البي دي اف اللي قدامنا دلوقتي اذا انت قمت فعليا بانك تفتح الشاشه بتاعت البوكس التول بوكس وما وجدتش فيها الكالندر، فالمفروض ان المجموعه دي الباكج بتاعت الام اس كوم سي تي 2.org.cx الباكج ديت مش موجوده عندك على الجهاز. الباكج دي بتشتغل مع الاوفيس مايكروسوفت اوفيس 32 بت، ما بتشتغلش مع 64 بت. فبتنزلها من موقع مايكروسوفت، تضغط كليك على اللينك ده وبالتالي بيجي لك الفايل. هيفتح دلوقتي، هتلاحظ ان هو نزل لك اهو، بيفتح لك الباكج بتكون نزلت معاك، بتاخد الاو سي اكس، بتفك الزيب فايل وتاخد الفايل ده اهم فايل عندنا، ده اللي فيه المجموعه بتاعت التولز الجديده اللي موجوده اللي هتضاف على المايكروسوفت اوفيس عندك. فباخد الفايل ده بعد ما افكه واضعه، نمشي في الويندوز سيس دبليو او دبليو 64 لو انت عندك نسخه الويندوز 64 او سيس 32. خلينا لو احنا جينا على السي في الويندوز هنلاقي عندك في تو فولدرز. لو انت عندك نسخه الويندوز 32 هتحطه هنا، هتضعه هنا في سيستم 32، تعمل له كوبي وبيست. لو عندك النسخه 64 فهتم وضعها في سيس دبليو او دبليو 64. يبقى دي الفكره انك هتضعه مبدئيا كوبي وبيست وتضعه في المكانين ده او ده على حسب النسخه اللي موجوده عندك. ثم هتيجي على الكوماند برومبت، هتقف تحت وكوماند برومبت بس هتشغله كادمنستريتور، يعني لما هضغط عليه رايت كليك وران از ادمنستريتور كده احنا دخلنا. الناس اللي بتشتغل على دوس زمان تشتغل على شاشه الكوماند او شاشه الدوس. هتلاحظ ان احنا في الفولدر نفسه اهوت، فبيقول لك بعد ما تفتحه كران از ادمنستريتور انت هتيجي هنا وتكتب الكود او تكتب الامر ده REGSVR 32. انا هشتغل معاك REGSVR 32، تسيب فراغ ثم تكتب اسم الفايل وبعدين اضغط انتر. الاقيه فعليا اوكي وعمل لي ريجستريشن ليه، قال لي خلاص هو ريجستر على السيرفر وات سكسيدد، يعني نجحت في كده. لما ترجع بقى تفتح الشاشه، طبعا احنا لما نفذنا على الاكسل اللي كانت موجوده، لما تضغط على رايت كليك وتعمل اد هتجد ان الايه العنصر الخاص بالكالندر موجود وفي عناصر ثانيه برده موجوده. دي طريقه انك انت تعالج مشكله لو انت عندك نسخه حديثه فيرجن 13 16 19 الى اخره ومفيش عندك وما لقيتش او لم تجد الايقونه الخاصه بالكالندر. ملحوظه للعمل على النماذج، لو انا عندي مجموعه من العناصر اللي موجوده على النموذج، فهنا في اكثر من ليبل وانا اريد ان اجعل الليبلز دي كلها تكون في صف واحد، فممكن احدد عليها
بهذا الشكل، أو ما الضغط على واحدة مع كنترول ثم الضغط على المجموعة الأخرى. وعندي من فورمات في عندي الالاينمنت ليفت سنتر رايت توب ميدل بوتوم. ليفت ضبط المجموعة كلها بالناحية بحيث إن هم يبقوا تحت بعض بالضبط ومظبوطين مع بعض. هنلاحظ إن المسافات البينية مش مظبوطة، فممكن أيضا من فورمات ونيجي على الفيرتيكال سبيسز وممكن اخليهم ايكوال او نعمل زياده او نقص او الى اخره. فايكوال ضبط المسافات ما بينهم بحيث يبقوا متساويين. نفس الفكره هنا مجموعه الازرار اللي موجوده هنا من فورمات انا استطيع برضه ان انا اعمل الاينمنت للتوب او البوتوم او الميدل. ونفس الفكره ايضا هنا هتبقى هوريزونتال سبيسنج واخليها ايكوال، يبقى كده ضبطتها. لو انا عاوز اضبط ده مع الحافه ديت هضغط على الاطار ومع الكنترول هضغط على الزر والاثنين هعمل فورمات والاين ورايت، فظبطت نهايه الزرار مع نهايه او بدايه الزرار مع بدايه الفريم. انا عندي الفريم كبير شويه كده وانا عاوز اضبط الزرار ده مع الفريم، فاضغط على الاثنين وفورمات والاين وليفت، فضبطت الزرار ده بقى ده مع البدايه وده بقى مع النهايه. اقدر احدد على الكل واذهب لعمل مساواه في الهوريزونتال سبيسز، فكده ظبطت مجموعه الازرار الخاصه بالموضوع تحت بالضبط الفريم اللي موجود. ده لتسهيل الشغل، يعني بدل ما تقوم بعمله بيدك. فمن الفورمات هنا هنلاقي فيه حاجات كتيره جدا موجوده في الفورمات. السايز تقدر تكبر السايز الويدث او الهايت الحاجه اللي واقف عليها. في الهوريزونتال سبيسنج والفيرتيكال سبيسنج المسافات الرئيسيه او الافقيه ما بين العناصر اللي انت مختارها، انك تخليهم كلهم سنتر في الوسط في منتصف الشاشه، تضع في منتصف الشاشه سواء هوريزونتالي او فيرتيكال. يبقى انت تقدر تعمل جروبس، اقدر اجمع مجموعه واعمل عليهم جروب بحيث ان انا بعد كده لما احب احركهم يتحركوا كلهم مع بعض، يبقى انا بسهوله العمل بدل ما اختار واحد واحد، ويبقى كده انا الامور عندي سهله. دي بعض بس النوتس السهله اللي تجعل الموضوع يبقى بسيط بالنسبه لك. من فورمات فيها مجموعه كبيره جدا من التنسيقات، واعتقد اللي بيشتغل على الاوفيس الفورمات موجوده في الباوربوينت، موجوده في الشيبس في الاكسل، موجوده في اماكن كثيره يعني. وبكده دي بس ملحوظه بسيطه انا حبيت ان انا اضيفها لتسهيل العمل لما ننسق او نقوم بالتنسيق على النماذج. بهذا ناتي الى نهايه حلقه اليوم، وإن شاء الله ابتداء من الحلقة القادمة بإذن الله سوف نبدأ بشرح الكود البرمجي الخاص بهذه الشاشات. نراكم على بركة الله.